السلام عليكم إخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد إكزامبل على الميثود ديال ديكوتومي، ميثود دو ديكوتومي. في الفيديو السابق الإخوان شرحنا يعني هاد الطريقة كيفاش كتستعمل، ودابا إن شاء الله نشوفوا واحد المثال على هاد الطريقة من تي دي ديال العام اللي فات. إذا نبداو على بركة الله. Exercice 3. Soit f la fonction définie sur R par f de x كتساوي x أس 4 زائد جوج x au carré ناقص واحد. On s'intéresse dans cette partie aux racines de l'équation f de x égale à 0. Les valeurs approchées sont représentées par défaut avec 3 chiffres après la virgule. إذن الإخوان هذه الفونكسيون ديالنا هي f de x هي هذه، يعني معرفة على R. يعني دابا خصنا نجيبو الاخوان الحل ديال هاد المعادله اف دو اكس كتساوي 0. خصنا نجيبو الحل ديالها الاخوان، وكما قلنا يعني من الطرق باش نجيبو الحل ديال المعادلات الغير خطيه كاينه هاد الميثود ديال ديكوتومي، وهذه الاخوان كنقراوها وكطيح في الامتحانات وضروري ما نعرفو كيفاش كتستخدم. حنا شرحنا الاخوان هاد الطريقه في الفيديو السابق، ودابا ان شاء الله غادي نشوفو هاد المثال. اذا السؤال الاول: montrer que l'équation f de x كتساوي 0 admet une seule racine r dans 0 واحد. السؤال الثاني: montrer en utilisant la méthode de dichotomie en partant de a et b كتساوي 0 واحد que r appartient 0,5 et 0,95. إذا الإخوان صافي نشوفوا عيد السؤال الأول والسؤال الثاني هما اللي فيهم ميثود دو ديكوتومي، وداكشي اللي شفنا في الفيديو السابق. صافي هادشي اللي كاين الإخوان في هذا الفيديو. إذا قال لك الإخوان السؤال الأول: بين بلي المعادلة اف دو اكس كتساوي 0 تقبل حلا، وهذا الحل وتقبل حلا وحيدا ار دون انترفال 0 1. نتمنى الإخوان يكون السؤال مفهوم. قال لك بين بلي المعادلة اف دو اكس كتساوي 0 تقبل حلا وحلا واحد ار دون 0 1. شنو باش يفكركم الاخوان السؤال هذا؟ السؤال الاخوان يعني باش يقول لك باش تقبلوا حلا او لحل واحد، هذه اللي شفناها في الفيديو السابق الاخوان، مبرهنات القيم الوسيطيه. مبرهنات القيم الوسيطيه عندنا جوج ديال المبرهنات ديال القيم الوسيطيه، وحده باش تقبلوا على الاقل حلا بحال اللي طرح علينا هنا في السؤال في البارتي الاولى ديال السؤال، وتقبلوا حلا وحيدا بحال اللي طرح علينا هنايا في السؤال الثاني. واش تقبلوا حلا على الاقل عندنا جوج ديال الشروط. الشرط الاول هو تكون كونتينيو في المجال ديالنا، والشرط الثاني ديك الاعداد اللي عطينا في المجال اللي هما 0 1 في هذه الحاله خصو يكون الصوره ديالهم الضرب ديال الصور ديالهم اصغر من الصفر. يعني اف ديال 0 مضروبه في اف ديال 1 خصها تكون اصغر من الصفر، وهذه ديال ادمي ان يعني الاقل تقبل الاقل واحد حل واحد، وتقبل حلا واحد يعني ضروري خصو يكون تقبل فقط حل واحد. هاد جوج ديال الشروط اللي ذكرنا من قبل، وزيد عليهم الشرط الثالث اللي هو خصها تكون مونوتون يعني رتيبة، يعني ستكون واش تزايدية أو لا تناقصية. ونبداو الإخوان على بركة الله. السؤال الأول قال لك montrer que l'équation f de x كتساوي 0 admet une seule racine r، يعني على ماشي على الأقل، نعم هذه على الأقل une seule racine r dans 0 1. شنو عندنا الإخوان؟ عندنا f est un polynôme continu. بالاخوان هادي باش تعرفوا واحد الحاجه، اي بولينوم فراها كونتينيو. اي بولينوم شنو بولينوم؟ هي حدوديه. اف دو اكس كتساوي اكس اس 4 بلس 2 اكس اس 2 ناقص 1. مثلا هذه حدوديه، واي حدوديه على الشكل هذا يعني اي حدوديه راها كونتينيو. اذا عندنا اف دو اكس ديالنا الاخوان حدوديه، اذا اف دو ايتان بولينوم الوغ الي كونتينيو. الشرط الاول تحقق. الشرط الثاني قلنا ان الضرب ديال الصور ديال اللي عطينا في المجال خصهم يكونوا كيفاش؟ خصهم يكون الخارج ديالهم سالب. اذا عندنا 0 1 الاخوان هو المجال ديالنا، هو هذا.
عندنا اف ديال زيرو خرجت لنا ناقص واحد. اذا عوضنا الاخوان زيرو في عوض اكس هنايا شحال كتساوي زيرو اس 4 زائد 2 في صفر ناقص واحد كتخرج، يعني كيبقى لنا ناقص واحد. ناقص واحد خرجت لنا. و اف ديال واحد شحال خرجت لنا الاخوان؟ خرجت لنا جوج. الوغ اف ديال زيرو مضروبه في اف ديال واحد، يعني اذا ضربنا ناقص واحد في جوج شحال كتعطينا؟ ناقص جوج. ناقص جوج الاخوان كاش عامل سالب اصغر من الصفر. اذا هذا الشرط الثاني الاخوان تحقق. الشرط الاول باللي راه كونتينيو، الشرط الثاني باللي راه الضرب ديال الصور ديال المجال اصغر من الصفر. يعني المعادله ديالنا اف دو اكس ادمي او موان اون راسين دون زيرو واحد، يعني تقبل على الاقل حل واحد في هذا المجال زيرو واحد. هذا قلنا المباهنه القيم الوسطيه اللي يعني الاولى تقبل على الاقل حل واحد. دابا نشوفوا تقبل يعني حل وحيد، يعني ضروري يكون حل واحد ما يكونش اكثر من حل واحد. الاخوان اذا دوت باغ اف بريم دو اكس اشتقيناها ديال الاخوان، اشتقيناها اف بريم دو اكس كتعطينا 4 اكس اس 3 زائد 4 اكس ناقص صفر. واذا عملنا الاخوان ب 4 اكس كما عملوهم هنايا نعملوا ب 4 اكس عامل اكس او كاري زائد واحد. كيفاش عامله الاخوان؟ هذه راها موجبه، مكاينش هنا الاخوان شي عدد سالب. 4 اكس موجبه، 4 اكس راها موجبه، اكس او كاري زائد واحد موجبه، اذا اكبر من الصفر. سور المجال كنقولوا سور المجال المفتوح، يعني l'intervalle ouvert 0 1. Donc f est strictement positif et l'équation admet une et une seule racine r appartient à 0 1. يعني تقبلوا حل وحيد. كنزيدوا هذا الشرط هذا، كنزيدوا هذا الشرط هذا اللي هو خصنا نشوفوا واش التزايديه ولا التناقصيه. جبرنا هاد الاخوان هنا اكبر من الصفر كرواسون، الوغ R وحيد R est unique appartient 0 1. إذا هذا السؤال الأول الإخوان ساليناه. السؤال الثاني montrer en utilisant la méthode de dichotomie et en partant de 0 de A et B كتساوي 0 1، يعني ناخذوا لي المجال ديالنا أو B هما من 0 ل 1 que 0 que R appartient 0,5 et 0,95. يعني خصنا نبينوا بلي ار الحل ديال هذه المعادله هذه هي الاخوان، هذه هي بلي كينتمي لهذا المجال 0.5 و 0.75. اذا الاخوان شنو كتقول ميثود دو ديكوتومي؟ عندنا بلي قلنا الميثود ديال الاخوان ديكوتومي نعمل واحد رابيل تذكير. قلنا هذه الميثود ديال ديكوتومي بازيه سور تيوريم دو فالور انترميديير، يعني مستنبطه من هذه مباهنه القيم الوسطيه. اذا ملي كيتحققوا الشروط ديالها يمكننا نطبقوا ديكوتومي. شنو كيقولنا؟ كنعملوا اول حاجه في الديكوتومي كنشبهوا المجال ديالنا اللي هو اللي عطيناه لنا في الاول، هو هذا، هو عاودوه لنا حتى هنا في السؤال 0 1. كنعملوا ا زائد بي على جوج، اذا نعملوا 0 زائد 1 على جوج شحال كتخرج لنا 0.5، كتخرج لنا 0.5. لان كما قالوا هنايا ار ابارتين، يعني ملي كيتحققوا الشروط ديال مباهنة القيم الوسطية يقولوا باللي الحل ديالنا كينتمي لهذا المجال هذا صافي. اذا ار كينتمي لصفر 1 اكس 0 اول، يعني باش اول حل الذي نلقاو هو اكس 0 كتساوي 0 زائد 1 على جوج، هذا زائد هذا على جوج هي 0 زائد 1 على جوج تخرج لنا 0.5. و اف ديال اكس 0 يعني اف ديال 0.5 شحال خرجت لنا؟ سالب. ملي كيخرج لنا الاخوان السالب كنمشيو نشوفو كنشبهو هاد الزيرو، كنبداو ديك الساعه نقارنو كنشوفو هاد الزيرو شحال الصوره ديالو جبرناها ديال زيرو جبرناها سالبه، و اف ديال 0.5 جبرناها حتى هي سالبه. اذا كنضربو في بعضهم شحال كيعطينا؟ عدد موجب. اذا كما قلنا الاخوان اف ديال 0 ضرب اف ديال 0.5 اكبر من الصفر، دونك ار ابارتيان ا 0.5 1. علاش؟ حيتاش اف ديال 0.5 الصوره ديال 0.5 خرجت لنا عدد سالب ناقص 0.44،
والصورة ديال اف ديال واحد خرجت لنا موجبة، ها هي فين هي اف ديال واحد خرجت لنا جوج. اذا الضرب ديال ناقص 0.44 مضروبة في جوج كتخرج لنا عدد سالب، كتخرج لنا عدد سالب. اذا الحل ديما كينتمي للمجال يعني 0.51 للضرب ديال الصورة ديالو اصغر من الصفر. وانا الاخوان غادي نحط لكم اللي باقي متفرجش الاخوان كيف الفيديو اللي شرحت فيه هذا الميثود انا نحطو الاخوان في صندوق الوصف ودخلوا تفرجوا. كنقولوا اذا ار ابارتيان 0.51 كما قالوا هنا، و اكس واحد عاد دابا نشوفوا اكس واحد شنو كتساوي هذا زائد هذا على جوج، 0.5 زائد واحد على جوج كتساوي 0.75. الصورة ديال اف ديال 0.75 كتساوي 0.44 موجبة. اذا قلنا اف ديال 0.5 مضروبة في اف ديال 0.75 جبرناها سالبة، اذا ار كينتمي ل 0.5 و 0.75 المجال المفتوح. ديما كنعملوا الاخوان المجال المفتوح. ومن بعد كنكونوا وصلنا للسؤال اللي طلبوه منا montrer qu'en utilisant la méthode de dichotomie en partant de A et B كتساوي 0 1 que R appartient 0.5 و 0.75 كما جبرنا هنا الاخوان. احنا وصلنا للنتيجة اللي قالوا لنا. وهنا الاخوان كيكون يتلف الفيديو ديالنا. نتمنى الاخوان تكونوا فهمتوا هذا الاكزامبل هذا ديال ميثود دو ديكوتومي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.